كلام كلنا بنقوله في يومنا العادي وما نعرفش ان هو حرام، زي يدي الحلق للي بلا ودان، ودي فيها سخريه على تقسيم الارزاق اللي ربنا كاتبها. يرحم ولا بيخلي رحمه ربنا تنزل. مين يا عم بس المخلوق اللي يقدر يمنع رحمه ربنا؟ رزق الهبل على المجانين. الرزق في ايد ربنا، بس ربنا بيقول ان الله هو الرازق ذو القوة المتين. يقسم الرزق بطريقة معينة والحكمة هو بس اللي يعرف. الواد ده شكله مش عاجبني، الواد ده شكله غلط. ربنا بيقول لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. تيجي انت تعايب على خلقة ربنا؟ يا عم احسن تتحسد، امسك الخشب. يعني ماسك الخشب ده هو اللي هيبني على الحسد؟ طب مسكت الخشب ليه نصيبها يتحسد برضك هيحصل حسد. معروفة طبعا الاقارب عقارب. طبعا في حاجة اسمها صلة الرحم، حتى لو هم وحشين، حتى لو انتم مختلفين، صلة الرحم كبيرة جدا عند ربنا. ان كان لك عند الكلب حاجة قول له يا سيدي. والموضوع ده ذل وانكسار لغير ربنا. مهما كان اطلب حاجتك يا صديقي، بس من غير اطلبها بعزة نفس. الرزق يحب الخفية، طبعا غلط. الرزق بيحب السعي والاخلاص مش المكر والخداع. لو انت لسه بتتفرج عليا لغايه دلوقتي صلح يا ابن النبي عليه افضل الصلاه والسلام.